ايه ده؟ ايه ده؟ اكيد الجرنف اللي ورايا ده مش عايز نحميه من ده كله، صح؟ ولا ايه؟ ايه ده؟ هو انت بتعمل ايه يا اخويا؟ معلش يعني اعذر جهلي، اكيد مش قصدك تهوى على الدول، يعني اكيد بتهوى عليا انا، ها؟ لانه لو مسكونا هيعملوا مننا طبق حواوشي، اكيد ما بتشوفش يا بعيد. ها؟ اكيد ما بتشوفش لو عملوا مننا حواوشي هياخدوا علينا طبق رز؟ ده يا غبي، غبي ارجع.